السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم مصطفى. طبعا بهذا الفيديو راح شنو اسجيكم شو يا شباب، اجاني صندوق شاص. خليني اعلمكم هاي الطريقه. شوف شو، ركزوا ركزوا. wow، شفتوا؟ هاي الطريقة مضبوط، احسن طريقه. بس نفتحه. يلا، جاهزين؟ ها، مكتوب you بعد tube، اذا tube يعني هو خليني اشوف يوتيوب صح. اذا هو درع اليوتيوب. والله ما مصدق، درع اليوتيوب. خليني افتحها، والله متحمس افتحها. هاي الكاميرا لا توقع على كيفك والصوت. لا، مو هيك مو هيك قلناها. لا، okay شباب، درع اليوتيوب، خليني افتحها. طبعا ما شايفه، والله العظيم هسه راح اشوفه وياكم، لان هذا الدرع مو بس الي. احنا كنا هسه حاليا احنا 450 الف مشترك، يعني انا من ضمنكم، انا هم، يعني كلنا احنا. هذا الدرع مالت، هذا هو الدرع الفضي. المهم يا شباب، اعذروني على انعكاس الضوء، بس هذا هو الدرع. بس الجامة ما ثابت، شوفوا. ها، اي، هسه صار واضح، هسه صار واضح. مصطفى game over، هسه واضح صار. والله يمكن مفلش.